السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو غنخدموا ليكزارسيس 13 في الدياغرام دو فاز. هذا هو اخر اكزارسيس ان شاء الله. بعد من هذا الفيديو غادي نخدم معكم ليكزام ديال فاكولتي ديال سيونس بيمسيك 2017 ديال السنه الماضيه، وكاين مجموعه ديال لي زيكزام. هذا هو ليكزارسيس ديالنا. قال لك لو دياغرام ديكيليبر دي سيستيم ا جي اي ار بي اي اي دوني سي دوسو. هو هذا الدياغرام. السؤال الاول دوني لا فورمي شيميك دو شاك كومبوزي ديفيني كو بريزون سو سيستيم. خاصنا نعطيهم لي فورمي شيميك ديال هاد لي كومبوزي ديفيني اللي عندنا في هاد الدياغرام. عندنا دو كومبوزي ديفيني ا فوزيون نو كونغريونت اللي هما سي 1 و سي 2. واحد جانا في لا كومبوزيسيون 0.20 بالنسبه لار بي اي، وواحد جانا في لا كومبوزيسيون 0.67 بالنسبه لار بي اي. باش نحدوا ليهم لي فورمي شيميك نفس الطريقه اللي كنا شرحناها في مجموعه ديال الفيديوهات. غادي نبدا بهاد كومبوزي ديفيني سي ا كيف ذكرنا في الفيديوهات السابقه. في الدياغرام عندي ا جي اي غنديرو بين قوسين ونسميه ا، وعندي ار بي اي غنديرو بين قوسين وغنسميه بي. وهاد لا كومبوزيسيون 0.20 راه بالنسبه لار بي اي اللي عنده بي. منين غندير فاكسيون مولار كتساوي 0.20 كتساوي بي على لا صوم ديالهم ا بلس بي. ا شحال كيمثل لينا من ا جي اي، و بي شحال كيمثل لينا من ار بي اي. الناس اللي متابعيني من اول فيديو غيجيو ماشي ساهل. المهم هادشي اللي قلت دابا راه لتذكير فقط، ماشي راه خدمناه في بزاف ديال الفيديوهات. الا كنتي اول مره غتشوف هاد الفيديو كنصحك بلا ما تكمل الفيديو رجع من الفيديو الاول وكمل. نقسم الفوق على بي ونقسم لتحت على بي، غتعطيكم 1 على 1 زائد 1 سيغ بي كتساوي 0.20. غادي تخرج لكم 1 سيغ بي كتساوي 4 على 1، يعني ا كتساوي 4 و بي كتساوي 1. اذا ا جي اللي درنا بين قوسين وسميناه ا، و ا لقينا في هذه الحاله كتساوي 4. اذا هاد ا جي اي عندنا منه 4 ديال المرات. اما ار بي اي اللي سميناه بي لقينا منه غير مره واحده. دونك الا شرحتو غتعطيكم ا جي 4 ار بي. هنا عندي اليود منه 4 وهنا 1 هي اي 5 ثلاثه سوليد. وهذه هي لا فورمي شيميك ديال هاد كومبوزي ديفيني ا فوزيون نو كونغريونت سي 1 اللي جانا في لا كومبوزيسيون 0.20 بالنسبه لار بي اي. نفس الطريقه بالنسبه للكومبوزي ديفيني ا فوزيون نو كونغريونت سي 2. عندي الفاكسيون مولار اللي كتساوي 0.67 بالنسبه لبي على ار سيغ بي. نقسم فوق على بي وتحت على بي تعطيكم 1 على 1 زائد 1 سيغ بي كتساوي 0.67. غادي تخرج لكم ا سيغ بي كتساوي 1 دومي، يعني ا كتساوي 1 و بي كتساوي 2، يعني ا جي اي منه 1 و ار بي اي منه 2. الى نشرشوا بهاد دو غادي تعطيكم ا جي ار بي 2 اي 3 في ليطا سوليد. وهذه على فورمي شيميك ديال هاد كومبوزي ديفيني ا فوزيون نو كونغريونت سي 2 اللي جانا في لا كومبوزيسيون 0.67 بالنسبه لار بي اي. السؤال الثاني بريسيزي لا ناتيغ دي فاز او بريزونس دون لي دومين من 1 حتى 9. كل مجال غنحدد ليه لا فاز اللي فيه. دونك هذه راه ساهله. المجال الاول كيكون عندي الليكيد هوموجين. المجال الثاني الا شفنا على اليمين غنلقاو ليكيد، وإلا شفنا على اليسار غنلقاو ا جي اي في ليطا سوليد. المجال الثالث غنشوف على اليسار غنلقى ا جي اي في ليطا سوليد، غنشوف على اليمين غنلقى هاد كومبوزي ديفينا فوزيون نو كونغريونت اللي هو سي 1. حددنا لا فورمي شيميك ديالو دابا اللي هو ا جي 4 ار بي اي 5 في ليطا سوليد. المجال الرابع غنشوف على اليسار غنلقى ا جي اي في ليطا سوليد، غنشوف على اليمين غنلقى هاد الكومبوزي ديفينا فوزيون نو كونغريونت اللي هو سي 2. حددنا لا فورمي شيميك ديالو دابا اللي هي ا جي ار بي 2 اي 3 في ليطا سوليد. المجال الخامس غنشوف على اليمين غنلقى الليكيد، غنشوف على اليسار غنلقى هاد كومبوزي ديفيني سي 1. المجال السادس غنشوف على اليسار غنلقى هاد كومبوزي ديفيني سي 1، نشوف على اليمين غنلقى هاد كومبوزي ديفيني سي 2. المجال 7 نشوف على اليسار الليكيد، على اليمين غنلقى هاد كومبوزي ديفيني سي 2. المجال 8 نشوف على اليمين غنلقى ار بي اي في ليطا سوليد، غنشوف على اليسار غنلقى هاد كومبوزي ديفيني سي 2. المجال 9 نشوف على اليمين غنلقى ار بي اي في ليطا سوليد، نشوف على اليسار غنلقى الليكيد. المهم هذه هي لا كوريكسيون اللي وضحناها دابا. السؤال الثالث قالك دير واحد الميلونج ديال 10 غرام ديال ا جي اي مع 13.6 غرام ديال ار بي اي بدرجه الحراره 600 دوغري سيلسيوس. من بعد ديروا التبريد غوفواديسمون حتى لدرجه الحراره كتساوي 30 دوغري سيلسيوس. السؤال الاول تراسي لا ليغ دو لا كور دو غوفواديسمون اوبسوني. دونك الا بغينا نديرو لا كور دو غوفواديسمون خاصنا لا كومبوزيسيون. غنحسبو غير الفراكسيون مولار بالنسبه ل جي اي ولا ار بي اي. نحسب الفراكسيون مولار بالنسبه ل ار بي اي اللي كيساوي نومبر دومون ديال ار بي اي على نومبر دومون توتال. نومبر دومون كيساوي لا ماس على لا ماس مولار. نومبر دومون ديال ار بي اي كيساوي لا ماس ديال ار بي اي عطاوني كيساوي 13.6 على لا ماس مولار ديال ار بي اي اللي هي 212.37 غرام بار مول. إلا حسبتو نومبر دومون ديال ار بي اي غيساوي لكم 0.064.
نومبر دو مول ديال اش جي اي كيساوي لا ماس اللي هي 10 الغرامات ديال اش جي اي على لا ماس مولير ديال اش جي اي اللي هي 234.77. الا حسبتو غتلقاو نومبر دو مول ديال اش جي اي هو 0.0426. دونك غادي تخرج لكم فراكسيون مولير بالنسبه لار بي اي كيساوي 0.6. اذا لا كورب دو ريفواديسمون من 600 دوغري سيلسيوس حتى 30 دوغري سيلسيوس كاينه في لا كومبوزيسيون 0.6 بالنسبه لار بي اي. دونك الى جينا هاد لا كومبوزيسيون 0.6 بالنسبه لار بي اي ودرنا الريفواديسمون من 600 دوغري سيلسيوس حتى 30 دوغري سيلسيوس. لا كورب داناليز تيرميك كتكون فيها الريفواديسمون دونك التبريد، انخفاض درجه الحراره بدلاله الزمن. المهم رجعوا لهاد لا كومبوزيسيون 0.6 بالنسبه لار بي اي من 600 دوغري سيلسيوس حتى 30 دوغري سيلسيوس. عندنا 4 ديال الاصطدامات، كاين الاصطدام الاول مع هاد المنحنى، الاصطدام الثاني مع هاد البروميير بالي، الاصطدام الثالث مع الدوزيام بالي، الاصطدام الرابع مع التروازيام بالي. الاصطدام الاول مع هاد المنحنى كاين اباريسيون ديال بروميير كريستال ديال ار بي اي في ليطا سوليد، حيت هاد المنحنى هذا ديال هاد لاكس فيرتيكال اللي فيه ار بي اي في ليطا سوليد. من بعد في هاد لا ريجون هادي لا ريجون 9 شنو كنلقاو فيها؟ كنلقاو فيها الليكيد زائد ار بي اي في ليطا سوليد. كيمشي الريفواديسمون حتى لهاد لو بروميير باليي، بحيث في هاد لا ريجون 9 الليكيد زائد ار بي اي في ليطا سوليد كيعطينا هاد الكومبوزي ديفينا فوزيون نو كونغريونت اللي هو اش جي ار بي 2 اي 3 في ليطا سوليد. من بعد كنمشيو في هاد لا ريجون 7 كنلقاو فيه الليكيد زائد هاد كومبوزي ديفيني اللي هو سي 2. حددنا لا فورميل ديالو، كيمشي الريفواديسمون دوزيام بالي اللي هو هذا، بحيث هاد الليكيد هذا كيعطينا هاد الكومبوزي ديفينا فوزيون نو كونغريونت سي 1 اللي حددنا لا فورميل شيميك ديالو اللي هو اش جي 4 ار بي اي 5 في ليطا سوليد. من بعد غيمشي الريفواديسمون في هاد لا ريجيون 6 حتى التروازيام بالي، هاد كومبوزي سي 1 اللي هو اش جي ار بي 2 اي 3 في ليطا سوليد كيعطينا هاد اش جي اي في ليطا سوليد. ومن بعد في هاد لا ريجيون 4 كنلقاو غير هاد اش جي اي في ليطا سوليد زائد هاد الكومبوزي ديفينا فوزيون نو كونغريونت اللي هو سي 1. حددنا لا فورميل شيميك ديالو اللي هو اش جي ار بي 2 اي 3 في ليطا سوليد. السؤال الاخر قالك دوني لا ناتير لا كونتيتي اون غرام دي فاز اوبسيوني ا 30 دوغري سيلسيوس. قالك عطيهم لا ناتير، يعني خاصنا نحدو في هاد درجه الحراره 30 دوغري سيلسيوس. وهاد السؤال هذا راه مرتبط مع الاول، حيت هاد الميلونج لقينا في لا كومبوزيسيون 0.6 بالنسبه لار بي اي. اذا لا كومبوزيسيون 0.6 بالنسبه لار بي اي وعند هاد درجه الحراره 30 دوغري سيلسيوس خاصنا نحدو لي فاز اللي عندنا ونحسبوا ليهم لا ماس ديالهم بالغرام. الا مشينا للدياغرام لا كومبوزيسيون 0.6 بالنسبه لار بي اي وفي لا طمبيراتور 30 دوغري سيلسيوس، دونك غتجينا في هاد البوان او في هاد لا ريجون هادي فيها اش جي اي في ليطا سوليد زائد هاد الكومبوزي سي 2 اللي هو اش جي ار بي 2 اي 3 في ليطا سوليد. دونك هادو هما لي فاز اللي كاينين في هاد لا طمبيراتور بالنسبه لا كومبوزيسيون 0.6 بالنسبه لار بي اي. دابا كيبقى لينا نحدو لا ماس ديال اش جي اي في هاد البلاصه هادي وديال هاد الكومبوزي ديفيني ديال سي 2 من خلال لابليكاسيون دو ريغل دو مومون. دونك الميلونج كاين في هاد البوان هادي سميناها او، على ما لقينا هاد الكومبوزي سي 2 هاد البلاصه هاد البوان هادي سميناها كا، وعلى اليسار لقينا اش جي في ليطا سوليد، دونك هاد البوان سميناها اش. خاصنا 3 ديال النقاط باش نابليكيو لا ريغل دو مومون. لقينا حنايا دو فاس، دونك لا ريغل دو مومون لا ماس ديال هاد اش جي اي مضروبه في او اش هادي اللي دايره بالحمر. هنا كيتبان لكم واحد لاباغ، يعني الفرق ديال لا كومبوزيسيون خاصو يكون بوزيتيف. مثلا بغا نخرجوا هاد او اش غتمشي عند الكبيره اللي هي او، لا كومبوزيسيون اللي جاتنا في البوان او هي 0.60 وغادي تنقص منها لا كومبوزيسيون الصغيره يعني اللي جاتنا في البوان اش اللي هي 0. المهم نكملو كنديرو مضروب في لا ماس ديال لا فاز الثانيه اللي هي سي 2 كومبوزي ديفيرون فوزيون نو كونغريونت مضروبه في اوكا، يعني لا ماس ديال اش جي اي سيغ اوكا كتساوي لا ماس ديال سي 2 سيغ او اش كتساوي لا ماس توتال اللي هي لا ماس ديال اش جي اي زائد لا ماس ديال سي 2 سيغ اش كا. دونك الا جبدنا لا ماس ديال اش جي اي كتساوي لا ماس توتال مضروبه في اوكا سيغ اش كا. لا ماس توتال هي 10 زائد 13.6 غرام غتعطيكم 23.6 غرام. هاد اوكا بالفرق ديال لا كومبوزيسيون كيكون بوزيتيف، يعني غتمشي عند البوان كا لا كومبوزيسيون ديالها هي 0.67 ناقص لا كومبوزيسيون اللي جاتنا في البوان او اللي هي 0.60.
على اش كا اللي هي هاد لا ديستانس. لا كومبوزيسيون اللي جاتنا في البوان كا هي 0.67 ناقص لا كومبوزيسيون اللي جاتنا في اش هي 0، نديرو 0.67. الى حسبتو غتلقاو لا ماس ديال اش جي اي كتساوي 2.465 غرام. الى جبدنا لا ماس ديال سي 2 من هنايا هي لا ماس توتال اللي هي 23.60 مضروبه في او اش هي دي اللي درتها بالحمار. دونك الفرق ديال هاد لا كومبوزيسيون كثير ناقص صغير. بالنسبه ل او عندنا 0.60 و اش كاينه 0، دونك هي 0.60 على اش كان اللي حددناه في الاول كتساوي 0.67. الى حسبتو غتلقاو لا ماس ديال سي 2 كتساوي 21.134 غرام.